عيدكم، كل عام وانتم بالف الف خير. ان شاء الله تكونوا عيدتوا بالصحة والهنا عليكم، على كاع الناس اللي تحبوهم والناس ثاني اللي autour de vous. نحبكم بزاف بزاف بزاف. سمحوا لي هذا وين نط، سمحوا لي هذا وين كنت، parce que tout simplement زعما هكا حبيت ندير لكم des stories ونماكيي et tout. Donc j'espère que تجوزوا عيدكم bien. انا نوجد لكم في فيديو يوتيوب باش نحطوها ان شاء الله باذن الله اليوم ولا غدوه على حسب المونتاج ديالي. باش خليل جا باش تجوز معايا العيد. ليليان. صحة عيدكم. على بالي باللي كامل حيذبحوا لك كبش. ها؟ ماشي. شنو كبش ليا؟ كاطو. العيد الصغير ماشي العيد الكبير. صحة عيدكم، على بالي كامل. استنى استنى خليني نصبر. صحة عيدكم انتوا تاني، عن بالي باللي راكم تقسموا في الكاتو وكلش، عن بالي، انا جيت نقول لكم صحة عيدكم. عيدكم صحة عيدكم. وتاني les enfants، بالاكو ديروا تهبلوا ماماتكم، بالاك ما تاكلوش بزاف بزاف في الحلوات. بعد ما قلت لكم joyeux العيد، بعد ما قلت لكم صحة عيدكم البنات، ما ديروش عليا راني فيهم كبير. غدوة l'anniversaire تاعي ما يقولوا لي joyeux. L'anniversaire دوك اللي مش طلع شعرها et puis voilà. قولوا لي واش رايكم بعدي ماما دقيقة، قولوا لي واش رايكم في la tenue. Voilà البنات، انا راني لبست حوايجي، راني لبست la robe الواعره دوك نوريها لكم. شوفوا لبست الجبة ديالي كما راكم تشوفوا، elle est magnifique. انا رايحين عند مريم، نفطروا عند مريم مسكينه عرضنا الفطور. دوك نوريكم le sac راني حنلبسو، نحي هذا اللي دائما نديرو، هذا même في les émissions ندير الدار. مهم راهي catastrophe، راكم تشوفوا la coiffure. المهم والاهم راني حندير ال brume تاعي هذه، la découverte تاع جيني فلاور. C'est un زعما هاد la brume هذه البنات، نحيدك يا سيدي تكسر. قلت لكم هاد ال brume البنات miniature mais elle est magnifique. D'ailleurs دوك نديها معايا هذه، شوف برك الى ال sac اي تدخل في ال sac، تدخل في ال sac، دوك نديها معايا هايلة بزاف البنات. فاليريا معروفين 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 البنات، فاليريا ب les produits تاعهم وب les brumes تاعهم اللي داروا un buzz، داروا un buzz كبير كبير كبير. Et دوكا ولاو ب les miniatures، كان عندهم الكبار ولا غير خلاصوا لي، يعني même في هاد الخرده مانيش نشوف خلاصوا على بالي بلي خلاصوا لي les brumes تاع فاليريا. وهذه miniature حاله، ديريها في ساكك حبيبتي، ها ديريها في، شوفوا صغيور ساكيه دوك تشوفوا، ديريها في ساكك وخطاك الشغل، ها تغلقيها هكا وديريها ويشدوا، يشد ال brume تاعهم. Voilà ندير قبل ما نديها يشدوا. انا نديرو في شعري، نديرو في le corps ديالي. نخلي لكم هنايا les comptes انستغرام وين تقدروا يعني تلقاو هاد ال brume تاع فاليريا، vraiment top du top. Voilà هايل، وعندهم بزاف les senteurs. انا عندي هاد la senteur وعندي senteur واحدة اخرى ثاني magnifique. Voilà راني واجدة دوك نلبس البابوش تاعي ونروحو. Et puis هذا ما كان، نحبكم بزاف. شوفوا والله العظيم ماشي باش ندير لكم الطاقة السلبية، الله غالب وصاو لي عفايس ماشي normal في حياتي. علاش جينا هابطين باش يقول لي خاي، قال لي ما عندكش 850 الف، قلت له علاش؟ واحد دقيقة راني نهضر، قال لي جينا هابطين واش يقول لي؟ يقول لي عندك 850. علاش واحدة وفاق؟ قولي لهم علاش، قولي لهم علاش. Parce que طوموبيل خليت ال plafonnier شاعل. المشاكل معاه La batterie جماعة، la batterie. انا قريت في ال parking صبتها شاعله. Imaginez من البارح وال plafonnier كاع شاعل. ال week-end. ال week-end كاع. Imaginez، يرحم باباكم، يرحم الا عندكم كاش راقي كاش قولوا لي، parce que c'est pas normal شنو صار في حياتي، mais c'est pas normal. العيد ديال العيد هاي ما نهضرش خير. هلا همتكم على ربي، j'espère que ما يجيش صارنا والو، j'espère 3 ايام حاين كرايطو. كيما تقول لك ماما ديري مخك في عقلك، ماشي راقي، انت ماشي تاع راقي. كيفاش تهبطي تخليهم في الضو شاعل؟ Parce que ليليان كانت راقده وكنت ليليان حصلي في ليليان دائما، ليليان تحصل فيها. تغبني مركيها عندك تي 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 شباب عذابي تي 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 هرسي قلبي تي تي تي. زين النهار اليوم صحة عيدكم، زين النهار اليوم. شباب عذابي زيد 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 هرسي قلبي.